صباح الخير. تحدثنا في السابق عن الأحلام التي من الله، وقلنا أن ألوانها تكون واضحة ومشرقة، وسأتحدث اليوم عن المعاني المختلفة للقلب في الأحلام. المعنى الأساسي للقلب في الأحلام هو المركز الجسدي الذهني الروحي للإنسان، وسأتكلم عن كل واحدة على حدة. فأولا هو المركز الجسدي. ففي حالة الجسد يتقوى القلب بالأكل والشرب السليم، وبالتالي فعند رؤية مثلا مطبخ في الحلم وأن نأكل في المطبخ طعاما صحيا قد يكون دليل أن قلبنا وصحتنا جيدة، ولكن رؤية حريق في المطبخ أو رؤية أنفسنا نأكل طعاما غير صحي في الحلم فقد يدل أن صحتنا سيئة في الحلم. أما في حالة أن القلب يرمز إلى الذهن والروح، فهنا سنتكلم عنه بالتفصيل الآن. فثانيا، قد يرمز القلب إلى أعماق الإنسان وأسراره وخباياه التي لا يعرفها أحد أبدا، ولا حتى الحالم نفسه. فقط الله يعلم خبايا وأسرار الإنسان ويكشفها له، أولا من خلال الأحلام أو من المواقف التي تحصل معه في الحياة. ومن هنا إذا رأينا حجرات ومخابئ في القلب في الحلم، فهذا معناه أن الله يلهمنا عن أسرارنا وخبايانا. ثالثا، القلب كمركز ذهني. فالقلب يفهم الأمور التي يتعلمها الإنسان، سواء كانت حقائق عن الخالق أو أمور علمية إلى آخره. فالشخص الذي يريد يتعلم ويفهم قلبه مفتوح للخالق وللبشر وللعلم. أما الشخص الذي لا يريد أن يتعلم ويفهم فقلبه مغلق للخالق وللبشر وللعلم. ومن هنا فرؤية قلب مفتوح في الحلم أو رؤية قلب مغلق في الحلم يرمز لشخص يريد أن يتعلم ويفهم أو لا يريد أن يتعلم ويفهم. كما أن القلب يفكر في الأمور، وعليها من هنا عند رؤية القلب في الحلم يكنز كنوزا، أي يعني تضع كنوزا في الحلم مثل مجوهرات وذهب داخل قلب. فهذا يعني أن هذا الحالم لا يتعلم ويفهم فقط، بل أيضا يفكر ويحلل الأمور. كما أن القلب يأخذ الأحداث والأمور والعجائب التي تحصل في حياة شخص ما، إما يأخذها بجدية أو يهملها كأنها لم تحصل أبدا. فرؤية الغاز وعلامات تعجب واستفهام في الحلم، يعني الغاز وعلامات تعجب واستفهام تدخل في قلب في الحلم، تعني أن الشخص يأخذ الأحداث بجدية، وعدم دخولها في هذا القلب في الحلم يدل أنه غير مكترث أبدا لما يحدث معه في هذه الحياة وللعجائب التي تحدث معه في هذه الحياة. كما أن القلب يتذكر ما حدث معه في الماضي ويعتبر منه. فمثلا إذا رأينا في الحلم نار تحيط بالقلب، فهذا يعني أنه تأذى في الماضي بسبب المعاصي. فإما أنه اعتبر وأخذ عبرة مما حدث معه وتذكر ما حدث معه، فالنار لا تدخل قلبه في الحلم، إلا أنها إذا دخلت قلبه فهذا معناه أنه لم يتعلم الدرس، وأنه سوف يكتوي من المعاصي ويؤذى منها مرة أخرى. فقد يتذكر الحلم، وهنا القلب قد يتذكر أو قد لا يتذكر. إذا لدع بالنار وتذكر فهذا شيء جيد، أما إذا لم يتذكر ودخلت النار في القلب في الحلم فهذا دليل أنه لا يتذكر ما حدث معه ولم يتعلم الدروس. القلب رابعا، القلب كمركز للمشاعر. القلب مركز للفرح أولا والحزن، فالبكاء في الحلم يعني قلبا حزينا، والغناء في الحلم يعني قلبا فرحا. فإذا رأى الشخص نفسه بوجه حزين أيضا في الحلم مع أنه غير مريض، يعني وجهه يكون حزينا في الحلم وغير مريض، فهذا دليل أن قلبه حزين. كما أن القلب مركز الشجاعة والجرأة، فالصبر على أمور الحياة والإيمان بالله يجعلان الشخص أو القلب شجاعا، وبالتالي
رؤية قلب قوي في الحلم دليل أن الحالم شجاع وصبور ومؤمن بالله، كما أن رؤية القلب في الحلم على شكل أسد دليل أن الشخص شجاع. وعلى نقيض هذا، إذا كان القلب في الحلم يذوب أو ضعيف أو مريض أو يكون فيه جرح في الحلم، فهذا دليل أن الحالم خائف وجبان. كما أن القلب مركز الألم والقلق، فإذا كان القلب في الحلم ثقيل الوزن جدا، فهذا يعني أن الشخص متألم وقلق. كما أن إذا رأينا أحدا يأخذ معطفنا في الحلم في جو بارد، فهذا دليل أن قلوبنا متألمة ونحن أيضا قلقين ولا يستطيع أحد إسعادنا. كما أننا إذا رأينا في الحلم خلا ينسكب على جرح، فهذا يدل أننا متألمين وقلقين أيضا ولا ينفع شيئا لإسعادنا. ولكن إذا رأينا في الحلم كلاما لطيفا يقال لقلبنا، فهو دليل أننا على أرض الواقع سوف نصبح سعداء وننسى الألم والقلق. والقلب يكون أيضا مركز اليأس، فرؤية شخص في الحلم يعمل تحت أشعة الشمس الحارقة دليل على اليأس في قلبه من الحياة. فكما يقال في الأمثال: أشعة الشمس تنير كل عتمة إلا أنها لا تنير القلوب. وشكرا.